قلت لك كاين ثلاث عباد برك يخدموا في رمضان هذا، الخضار والجزار والحاج الاخضر. ونوضي خليني نرقد يرحم والديك. انا مانيش سبع، انا قط. كاش جديد؟ والله والو يا صاحبي، نوض الصباح رايح نخدم كي العوايد، لحقت لقيت تاع الترام مقرفين، حكمت clandestin وقلعت، خلص عليا 150 الف وانت عجبك وصلت retard. تاع صح توما اللي دايرين هكا اللي توصلوا retard. يا يما مزيان ما نوضش بكري. كيفاش تخلص 100,000 رايح في ال transport ب 150,000 وتقول لي نوض تخدم؟ تزيد لي حكاية كيما هذه نولي نرقد الليل مع النهار. يقول لك ليس كل ناصح محب، فخطيئة آدم جاءت من نصيحة إبليس. الله يخزيه. إما تشوف لي نصحك ما تقبليش الزواج من دابا. بليز حشيها. الله ينعل الراس تاعك وتا الراس تاعك وتا وليدك كاع. اليوم هضرتنا على واحد السيد اسمه بشير، شكون فيكم يعرفوه؟ حتى واحد ما يعرفو. بشير، بشير خو المرأة واسمه بشير، شحال نكرهو ما يسموش. عزوز، واش دخل نسيبك في الوسط؟ بشير هذا كيف داير؟ زيد نجيبو لك الازدوج تاعو خير. لا لا. قالت لك قصير وسمين وكان يخدم في الشيكولا. يا عمي ولا غاشي تيك توك يا كل عام وانتم بخير، جبت لكم العيد يجري. هيا هاولا تيك توك، ها ساعة ساعة زيفتونا قلب، لا بغيت ربي يعطيكم قلب قلب ان شاء الله. ويما اختي قديش. طانيا كي من نيتك جيتي الحومه، حنا حي شعبي هنايا، واش راكي جاي ديري تعيطي وتبهدايل؟ زيدو ملي شفتك ما قدرتش نحيك من بالي، عينيك، خزرة تاعك، الضحكة تاعك. الحب عمره ما كان عيبه. الحب زوج دقائق تلاقيت بيك، زوج دقائق وتكمل الشفاله ولات الحب، راكي من نيتك. و déjà انا عندي مرتي متزوج بها تحبني ونحبها. وين راهي؟ ها؟ نشوف حتى مرة. هاي في الدار مشيها معايا بورتكلي. بالي كبار شوية. وين جاو كبار؟ الله يبارك الله ايش حطها هذه. بسم الله ما شاء الله. ماشي كبير شوية ولا دو؟ الله يبارك، وش هو هذا؟ كبير بصح. هما يتلبسوا oversize، يتلبسوا هكذا. على oversize هذه والصبيبه. يا ودي راك حتى راك تلتم، واش بيك خويا العزيز؟ دير لنا total نديهم هذو. هادو نحسبهم لك مليون ونص خويا. مليون ونص. وهذاك اسمه اللي قالت لي ياكلوه شغل يجي مدور كي الروز ويديروا له الكيردون. لا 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 لا، طبايع هذو ما ديرهمش، عبالك مزيانه وحدنا. واش انا عبالك دخلت التراث تاع الناس، درت لنا مشكل دبلوماسي دوكا، واش بيك؟ ما قصتهاش. انا وحدنا باش ما تقولش باللي حرجتني قدام الناس وروحت شنو نقول لك حفص. وشفع عليها مليح. على بالي، على بالي. شو ذاك اللي هضرت عليه؟ اسمه سوشي. ايه سوشي. والله تاع شناوه. واش تاع الحطب اللي هضرت عليهم اللي قلت لي les cure-dents؟ ايه. ولا خلي بزاف تا ما عندكش l'espace، نزيد نعطيك معلومات supprimer كلش. سوا سوا صح. راني الصباط ما جانيش. اي والله عضو 7 خطرات دوك يولي كبير. نعضو بيتبول باش نعضو انا. وشنو واش تهدر؟ اذا نعضو 7 مرات نكمل ناكلو وخلاص. ضربك بدماغه. ضربني بدماغه الحاج. دماغ تاعو ضرب دماغ تاعك. ضربني بدماغه الحاج. ما صرا له والو هو. باش نقول لك يا الحاج، انا ما بغيتش نضربه فيه وتشكتاه. ساعتها تضربو سيدي، جهامه كيما انت تنضرب والله. بيلي يا بوطو ينضرب سيدي هذاك شو ضربك الله يبارك. شوف الراس اللي عندك يا سيدي، لو كنت تضرب باطي ما دير لها زلزال. واش يما؟ والله ما عندي دراهم يا يما. عندي قسم الحفف برك عندي. إيه دوك خلاص، دوك نمدلو النص وغدوه نكمل. يا خويا انت معايا ولا راك مع التليفون؟ عندك دراهم؟ عندي دراهم، حفف لي حفف. شحال تحفف؟ شحال تحفف؟ نقص لي شوية وخليك كيما. عندي جاري عنده فايت 70 عام الله يبارك، كل ما يلقاني في كاش عرس يغمز لي يقول لي راه جاي تورتك ونزوجوك. خاطر لقيتها في واحد الوفاة واحد جارنا غمزت له طيح لي. واش بدي راك راقد؟ راك راقد؟ راني ندير gardien. ابو ساعة 4 يا. واش بدي؟ تهضر في التليفون؟ لا راني نصوب. وزيد كلمتي هي اللي تجوز، ما كان حتى واحد اللي راح يبدل لي رايي. أنت ديكتاتور. انا ديكتاتور؟ Yes, that's what I said. والناس على بالها بلي أنت ديكتاتور. مع الصباح الهضرة هذه. اسمع، مش انت ديكتاتور. يعني يا مولاي تعمل واش تحب وزيد رايك هو اللي يجوز. يعطيك الصحة ماريا. كنت حاسب ديكتاتور كشغل سبيتيني، sincère، c'est vrai، انا ديكتاتور وراني ندكتر le maximum باش نولي le meilleur dictateur du monde. Unbelievable. مكتوب ربي. وحده كتبت لخطيبها قالت له عندما التقي بك تتوقف عقارب الساعة. هيا تخيلوا يتلاقاو في رمضان قبل المغرب، ماشي قعدنا بلا فطور يا جدكم. ماذا أكلت في العشاء يا فرعون؟ لا شيء تقريبا، مجرد خروف مشوي وبضع دجاجات. ما رأيته في نومك هو من أثر كثرة الطعام قبل النوم. أقول لك خروف واحد. الحمد لله خوتي، هذا الدخان العاشر بلا نهار. عودتي خوتي، غلطت غلطت عودتي، هذا النهار الدخان بلا عاشر عودتي. خرجت لي ما شفتكش ما باطل صدمت فيا. ايا جعفر راح البارسوك دق دقاتو. هذا خدع هادي بهادي، مسكتلوش هادي خدع هادي، وهادي خدعته بهذا، ومن بعد هذا خدع صاحبه بهادي، ومن بعد ظهرت هادي خدع هذا ويماهم هادي، وهذا خدع هادي بهادي، وهادي خدعتهم كاع. كرشي قداش البس خوط البس خوط، كرشك ولات قد ديال البقرة. يلا زيد عندي ندير انا وياك شي دبويزات نشوفوا شكون اللي غيغلب. بعد من الحلوة بعد من الحلوة. جا الغموار الغموار، هاد الغموار ما كيعطيوش الناس حتى الغلم. واصبر بلاتي خلينا نتفاهموا. كيعطيوش الناس حتى الغلب وحتى العجل اللي كيدير مليون. وانت يا شو شحال مفرق هنا، والباله اللي عجباتك حتى هي كتجرها وكتفتحها، وبزاف على هاد التفحشيش. الضيعة راه ما كيبغيها حتى واحد. دابا انت مضيع، انت ما تبقاش تضيع. منين نبقى نمشي للمدينة ونجي خصني نلقاك داكشي عندك متول وما داير لا شغب لا والو، وراهم كيبقاو صاحبي يتشكاو لي منك جيران. وانا شي نهار غنهز شي ساطور غنرسقو لمك بين عينيك. صافي مشات ما تعاودش. تدعونا كي ننسى ألما عشنا. نستسلم لكننا ما دمنا أحياء نرزق، ما دام الأمل طريقا فسنحيا. بيننا صديق لا يعرف الكلام. لا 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 يا ميلودا وين كنتي وقولي لي وين درتي لولي، يا ميلودا دارها لك زينك ولا حواجبك وعينيك، كنتي عندي كي الباشا امي وختي كان خدمان عليك، اليوم رجعتي كي القهوة.